400 شجرة وقرية تحولت لجنة. من قرية بيجوانية الخضرة قامت تتكاثر، أهلها ما انتظروا الدولة، لفوا من فلوسهم واشتروا 200 شجرة، وحملة الشجر ضافت لهم 200 شجرة ثانية، وصار المجموع 400 شجرة تزين الشوارع والبيوت. من الطفل للشايب الكل ساهم بزراعة الأمل. المشروع مو بس خضار، رسالة قوية، إذا الناس تعاونت حتى التراب يصير جنة. بيجوانية اليوم مو بس قرية، مثال حي للبيئة والإرادة والعمل الجماعي.